Okay، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا والله شباب، شوكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله بخير. وياكم على لو جيمز، حلقة جديدة من لعبة رعب جديدة. طبعا يما، طبعا هاي لعبة الرعب اول مرة العبها. بسم الله الرحمن الرحيم. Okay، back طبعا. Okay، احنا وين؟ اوه، شوفوا، انا جاي ادور انسان. شوفوا، دور مرتي وبنتي عايشين بأمان وحرية. ها ها ها، لا، شنو الاعلانات؟ Okay، جني، لقد قتلهم. نعم، لقد قتلهم جني. ها ها ها، هاي. Okay، طبعا، اوه، شنو؟ Okay، يما، شنو السالفة؟ ابوي، على كيفكم. Okay، بس شنو راح يصير؟ هسه تطلع لنا هي نفسها. نزلت من السيارة، دخلت بكنيسة مهجورة، ما شنو. هم اعلان، يا ربي، شنو سالفة اعلانات؟ Okay، هيجي نمشي ومن هنا ندور. Okay، هيجي. ها، شنو هنا؟ نروح جوجل. Okay، شنو هاي؟ هات التليفون، خل نروح. اسمع صوت، اسمع الصوت. يمه. Okay، خلنا نعلي صوت اللعبة شوي. شنو هالصوت؟ Okay، شنو سالفة هاي الغرفة؟ شنو الشمعة؟ دخيلك ربي، شنو الصوت؟ يما يما. Okay، فهني افتح الباب. بسم الله. Okay، ماكو احد. يما يما، خوف خوف خوف. Okay، انه ماكو احد. هسه يطلع بوجهي منك. Okay، هم زين. يلا يلا. صراحة يا شباب، انا اخاف من العاب الرعب، يعني مو كلش، بس احب افلام رعب اي، بينما العاب رعب ما احب. هذا الباب ما ينفتح. Okay، ماكو مفتاح شي. Okay، فهسه راح نرجع. بسم الله. Okay، شنو هاي؟ يمه، ايش ذا؟ دب، دب مقطم. Okay، نشوف شكو هنا. قوري مال شاي. نروح هناك، شكو؟ يقول لك ما ادري وين احنا، متاهة، ما ادري وين. بس نلف ونروح. لا اله الا الله. يما قلبي، شنو هاي؟ طلعها، ايش طلعها؟ والله يا شباب فزيت، والله فزيت. يما دخيلك ربي، والنوب مقرب الشاشة علي كلش. دخيلك ربي. Okay، نروح من هنا، بعدين نروح قبل. ماكو شي، هذا المكان جينا له. Okay، هذا المكان جينا له. هسه وين نروح؟ شنو صار؟ شنو الكتابة؟ What did، ما قريناها، ما كملنا. لازم ادور على شي بس ما ادري وين. والله ما ادري. okay، جلسات، هذا مكان جديد ما جينا من قبل. والله فززتني هاي بنت الاوادم. والله وينك؟ انا ما اخاف. يما اول مرة اشوف هذا الدرج، دخيلك ربي. صعد الباب. okay، يقول لي waiting، انتظر. okay، okay صعدنا هنا، نفتح هذا الباب، روح ليه. okay، وينك؟ وينك يا الورعة؟ ورع وينك؟ ادري راح تطلعين قبالي. ورعة وين الجبانة؟ اليوم انا على الواد واديك. تعاي، وين؟ شو عندك بالحمامات؟ شنو صار؟ يمه يمه جت لي، كضت لي من ورا، كضتني. okay كضتني من ورا ولازم تدوس هيجي. يلا وينك؟ اليوم انا على okay الدب طاح عادي. شي عادي بالمرة، عادي على قولة ايوب قيمر. okay يما يلا روحي بنت الاوادم، وجهك لزق. والله ما غسلت الصبح فعادي. نفتح هذا الباب، هسه تجي لي همه وجه كأنه وجه مراية، ما شايفته بالمراية. okay دأمس انا والله ما ادري. نكمل هاي الغرفة، هاي الغرفة اجيناها ايه بالضبط. نروح قبل. يما مرت من انا شفتك سمير، وين رايح سمير؟ سمير اخترع الحائط. okay اروح قبل. وين السمير؟ يما شوف وجهك، شنو عندك انت تخوفين بالحلم؟ يلا ولي يلا، هي وين كلبي؟ okay نروح على هذا الباب. okay شفت السمير، وينك؟ okay هاي تتحرك مال جهال. Okay خلنا ننام، يلا ما بينا حل. What do you here is the key. مفتاح يريد من عندي، انا اللي عرفته من السالفة مفتاح. هذا المفتاح، اي والله اخذنا المفتاح، حلو. بس شو نسوي؟ اعتقد نروح نرجع، ما ادري وين السمير. Okay فتحنا المفتاح. Okay خلنا نفلت، بسم الله يا الله. يمه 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 يمه، اقلك هم انا خايف من عندك. What where did والله ما يعطينا مجال، والله بيها الغاز هواي كنا هاي اللعبة. Okay نروح قبل. شفتك سمير، وين رايح سمير؟ راحت قبل سمير. Okay نروح من هنا. Okay والله متاهة. شنو I am my friend my. Okay غلس، نروح من هنا. Okay صراحة بالبداية خفت، ليش كذب عليكم. Okay انعن ابو اعلانات، شنو السالفة؟ بنص الفيديو. Okay يا اصدقاء رجع السيارة، اشو رجع السيارة. يلا امشي امشي امشي. Okay نسوق، بس لا تطلع لنا هاي سمير، اذا طلعتنا شو نسوي؟ Okay طبعا طلعنا من هذا البيت. Okay اعلانات هم مرة ثانية. اوه وصلنا المنطقة ما ادري وين. Okay يقول لي دام ذا ديت، والله اعطونا مجال خلنا نقرا، ولا احنا كل شي ماكو بالانجليزي اصلا عادي. هذيك قدامي الورعة، كل ساعة تجينا الورعة. اجتنا يما، اجتنا يما ما مرتي يما، شوف شلون تمشي. والله خوفتيني. فلت اخوي عامر، وشلبت انا اقول هسه تطلع قدامي يما. صراحة هاي خفت بيها انا. اوه والله نزيت بهاي مالي هنا يمي، نزيت صراحة. وين سمير؟ هاي وين رايح سمير؟ Okay، نروح قبل. والله سمير ورانا هسه تلقاه. لا والله ما هو سمير. Okay، كسع نقلنا منطقة ومنطقة. Okay، اوه okay اصدقائي، مثل ما شفتوا هاي لعبة الرعب، وبعدين نكمل الجزء الثاني اذا عجبتكم، يعني اذا شفت عليه تفاعل كلش قوي اكمل الجزء الثاني ونلعبه انا وياكم هم هذا الجزء الثاني. ومثل ما تشوفون راح نروح هاي المدينة. Okay اصدقائي، هنا وصلنا نهاية حلقة. اتمنى تعجبك، لا تنسى like واشتراك. كان معكم علي وعلى Games، مع السلامة.